ماذا؟ تمسكها الدجاجة وش دخل مني؟ انا لحقتها وعنبت خرجني. الله كيف؟ قول لا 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 اسحب هات يدك يدك. كنت زلط يلا. أبي لك واجد. الله. مدرسين. كملناها. قلت يلا حزام. والله مو هنا، والله مو هنا. والله انت. والله انت. والله انت. والله انت. والله انت ولا كان ربي حنا كان يجي لك منها. والله سارق. والله سارق.